عروسة اتقتلت واتقدمت قربان للجن في أول يوم من جوازها في قرية صغيرة بمحافظة أسيوط. بتبدأ القصة بحب ظاهري، لكنها بتنتهي بمأساة وجريمة بشعة جدا. شخص بيدعي إنه معالج روحاني ومعاه خدام من الجن، لكنه في الأصل شخص مهووس بالبحث عن الكنوز والآثار الفرعونية. بينفذ أوامر الجن، والمقابل إنهم بيساعدوه في فتح المقابر الفرعونية. في يوم المعالج الروحاني ده بيفاجئ مراته وبيقول لها إنه جاله الأمر إنه يتجوز للمرة التانية، لكنه مش هيتجوز أي بنت والسلام، لا، ده اختار بنت معينة ولازم يتجوزها هي على وجه التحديد، والبنت دي هتكون سبب في خير كتير هيجيله. وبيطلب من مراته إنها تبارك الجوازة، وكمان بيطلب منها إنها هي اللي تروح تخطب له البنت دي. القضية دي من أكتر القضايا المحيرة، لأننا خلال الحلقة دي هنكتشف قد إيه إننا قدام شخصية ذكية بتقدر إنها تخدع جميع الأطراف من غير ما حد ما يشك فيه. الزوجة التانية وتقديمها كقربان للجن. الحكاية بتبدأ سنة 2023. الأهالي كانوا متجمعين حوالين بيت معالج روحاني مشهور عنه إنه بيعالج الناس من المس والسحر، وبيعمل حجاب وبيرد المطلقة وجلب للحبيب. الأهالي كانت قاعدة قدام بيته وكل شخص مستني دوره عشان يدخل للشيخ محمد بطل حكاية النهاردة. الأهالي كانت بتروح للشيخ محمد لأنهم كانوا فاهمين إن هو اللي معاه الخلاصة، وإنه معاه خدام من الجن بيساعدوه، واللي كان بيخرج من عنده كان بيشكر فيه وبيقول للناس إنه بيستخدم الجن في علاج الأمراض الروحية. لكن في الحقيقة دي ما كانتش مهنة الشيخ محمد الأساسية. الشيخ محمد كان تاجر أجهزة كهربائية، وكان متجوز وعنده أولاد، وبسبب مهنته في الدجل وعلاج الأمراض الروحية كان محبوب جدا بين أهالي القرية. لكن بعد اللي هتسمعوه دلوقتي بتتغير وجهة نظر الجميع في الشيخ محمد. وعشان نوصل للتفاصيل يلا بينا نرجع بالزمن لمدة 3 سنين. في يوم من الأيام في شخص اسمه الحاج زكريا، بيته كان بيحصل فيه حاجات غريبة جدا، زي إنهم كانوا نايمين وبيتفاجئوا بحريق داخل المطبخ، وحاجات تانية كتير من هذا القبيل كانت بتحصل وملهاش أي تفسير، لحد ما الأذى ده بيوصل لبناته. وأول حاجة جت على بال الحاج زكريا وقتها إن البيت ده مسكون بالجن، وإنه محتاج لمتخصص يدخل البيت عشان يفهم إيه اللي بيحصل بالظبط، والجن ده عاوز منهم إيه هما بالتحديد. وقتها كان لازم الحاج زكريا إنه يجيب معالج روحاني عشان يحلله المشكلة، لكن المعالج الروحاني اللي جابه الحاج زكريا ما قدرش إنه يحلله المشكلة. وساعتها بيرجع الحاج زكريا يبحث عن معالج روحاني تاني يكون عنده خبرة عشان يحلله المشكلة اللي في بيته. وبالصدفة وهو بيتكلم مع حد من قرايبه وبيحكي له عن المشكلة اللي بتواجهه علشان يقول له إنه يعرف شيخ بيفهم كويس جدا في الحاجات دي. فوافق الحاج زكريا وبيقول له يكلم الشيخ ده ويجيبه له. وخلال كام يوم قريبه ده بيدخل عليه وهو معاه الشيخ محمد، وبيقول له إن الراجل ده بتاع ربنا وإنه معالج بالقرآن الكريم وإنه هيجيب معاه من الآخر. ومن هنا بدأت رحلة الحاج زكريا مع آخر معالج روحاني. الشيخ محمد بيدخل بيت الحاج زكريا لأول مرة، وساعتها بيشوف بنته الكبيرة مروة، وبيعرف إنها أكتر واحدة مأذية من الجن، وإن بيجيلها نوبات صرع وحالات إغماء كتير أثناء خروجها للشارع. الشيخ محمد أول ما شاف مروة بنت الحاج زكريا شاف قد إيه هي بنت جميلة، عمرها كان 26 سنة، ومن الواضح إنها عجبته جدا. من هنا بيبدأ الشيخ محمد إنه يقنع الحاج زكريا إن علاج مروة بالقرآن هياخد جلسات كتير جدا لأنها ممسوسة من جنية، وبيقول له إنها مش هتسيب مروة بسهولة. بيبدأ الشيخ محمد في التردد على بيت الحاج زكريا علشان يعمل جلسات علاج بالقرآن الكريم لبنته مروة. وبيقعد الشيخ محمد فترة كبيرة بيتردد على بيت الحاج زكريا، لكن الحاج زكريا بيلاحظ إن مفيش تحسن في حالة مروة بنته، وحالتها الصحية كل يوم بتسوء عن اليوم اللي قبله. وساعتها بيقرر الحاج زكريا إنه يودي مروة بنته عند دكتور نفسي، وكانت ملتزمة جدا بالعلاج. لكن لما الشيخ محمد بيعرف بيتكلم الحاج زكريا على طول وبيقول له إن الطريقة دي غلط في حالة مروة، وإنه مش مسؤول عن اللي ممكن يحصل لها، وإن علاج مروة مش عند الدكتور النفسي ولا حاجة، البنت ممسوسة من جنية، فالطبيعي إن معالج روحاني هو اللي يعالجها مش دكتور نفسي. وساعتها الحاج زكريا بيقتنع بكلام الشيخ محمد
وبيوافق انه يكمل الجلسات بتاعة مروة بنته. وبيفضل يتردد الشيخ محمد على بيت الحاج زكريا لمدة 3 سنين. وفي أواخر ال3 سنين كان الحاج زكريا بدأ يدخل في مرحلة من اليأس، وبيطلب من الشيخ محمد انه يوقف جلسات مروة نهائي. وساعتها بيغيب الشيخ محمد لمدة شهر، وبعدها بيرجع للحاج زكريا بكلام صادم. بيقوله ان عمل استحضار للجنية السبب في مرض مروة، وعرف انها عايشة تحت بيته، وان سبب مرضها هو الرصد بتاع المقبرة اللي تحت بيته، وعلشان نفتح المقبرة لازم قربان ودم. ساعتها الحاج زكريا كان مصدوم للكلام اللي بيسمعه من الشيخ محمد، لكنه كان مضطر انه يسمع كلامه لحد الاخر. وبيسأله ايه الحل عشان نتخلص من الجنية دي من غير ما نمشي ولا نسيب البيت. الشيخ محمد كان جاهز بالرد، بيقول له ان مروة حالتها مش هتتحسن غير لما تمشي من البيت ده وتتجوز من حد فاهم حالتها كويس وكمان يعالجها. الشيخ محمد كان عايز يتجوز من مروة، بس مش عشان يعالجها زي ما كان بيقول، كان عاوز يتجوزها علشان حاجة تانية هتعرفوها كمان شوية. وقتها الكلام بينزل على الحاج زكريا زي الصدمة، لأن الشيخ محمد راجل كبير في السن، عنده 42 سنة ومتجوز ومعاه أولاد، ومروة بنته عندها 26 سنة، يعني في فرق بينهم تقريبا 16 سنة. والحاج زكريا زي أي أب بيتمنى لبنته جوازها يكون مع شخص مقتنع بيه ويكون بيحبها وبتحبه. الحاج زكريا بيقول للشيخ محمد اديني فرصة أسأل مروة عن رأيها وهرد عليك. وساعتها الشيخ محمد بيقول له إن مفيش وقت للكلام ده، لأنه لازم يتجوز مروة في أسرع وقت ممكن. ولأن وقتها الحاج زكريا كان فقد السيطرة على زمام الأمور، قدر الشيخ محمد إنه يقنعه إن الجوازة دي في مصلحة مروة، وبيوعده إنه مش هيلمس مروة في ليلة الزفاف غير لما يتأكد إنها فعلا اتعالجت. ساعتها استسلم الحاج زكريا ووافق إن يتجوزوا مروة بنته. وبكده قدر الشيخ محمد إنه يخدع الطرف الأول، ولسه بقى الطرف التاني وهي مراته الأولى. إزاي هيقدر يقنعها إنه عايز يتجوز عليها زوجة تانية؟ الشيخ محمد بيدخل البيت وبيقول لمراته بصوت عالي وهو سعيد جدا: أنا جالي الأمر، جالي الإذن خلاص، وكلها أيام وهيتفتح لنا طاقة القدر. وبيصدمها بعد كده وبيقول لها إن الأمر ده إنه يتجوز عليها زوجة تانية. وساعتها الست وقفت ساكتة ومصدومة مش مستوعبة اللي جوزها بيقوله ده، لكن ساعتها بيقتحم تفكيرها وبيقول لها إن الجوازة دي هتكون مفتاح السعادة والخير لينا كلنا، شرع ربنا وأمر لازم أنفذه، بنت معينة لازم أتجوزها، وجوازي منها ينقلنا كلنا لحياة تانية أحسن. وبيطلب منها إنها تجهز أحسن هدوم عندها عشان هي اللي هتروح وتخطبها له. الشيخ محمد كان متمسك بجوازه من مروة على وجه التحديد، لأنه كان مصدق إن تحت بيتها مقبرة أثرية، وده غير إن البنت من البداية كانت عاجباه. ولأنه كان بيتعامل مع الجن، بيقول في اعترافاته إن الجنية كانت عايزة مروة على وجه التحديد بفستان الفرح كقربان ليها عشان يقدر إنه يفتح المقبرة الأثرية. وساعتها الشيخ محمد بيعمل خطة محكمة، وكان متخيل إن النهاية هتكون سعيدة، وإنه هيفتح المقبرة الأثرية وهيمتلك الكنوز اللي فيها وحياته هتتغير. لكن النهاية اللي بتحصل كانت مختلفة تماما عن النهاية اللي كان متخيلها. المهم مرات الشيخ محمد الأولى بتوافق إنها تروح معاه لبيت مروة عشان تطلب له وديها للجواز. الشيخ محمد بيتصل بقرايبه وبيعرفهم إنه هيتجوز مروة، وبيقول لهم إن الجوازة دي هتحصل عشان مصلحتها، عشان يكون قريب منها ويعالجها. وبكده يبقى الشيخ محمد خدع مروة وخدع أهلها ومراته وقرايبه، وكل الأطراف صدقت إن هو فعلا بيسعى لعلاج البنت المسكينة. ويوم الزيارة بيتفاجئ الحاج زكريا بوجود مرات الشيخ محمد، وكمان هي اللي بتخطب له مروة، وساعتها بيطمن أكتر. وفي نفس اليوم ده اتعملت الخطوبة، وتاني يوم بيتعمل حفلة صغيرة وبيكتبوا الكتاب والدخلة. ودي كانت فعليا أسرع جوازة ممكن تحصل، وده لأن مروة هتعيش في بيت واحد مع مرات الشيخ محمد الأولى وأولاده. المريب الشيخ محمد بيطلب من الحاج زكريا إن محدش يزورهم يوم الصباحية غير لما هو يتصل عليه. ولحد هنا عيلة مروة ما كانش عندها أي شك في الشيخ محمد. وبيعدي 4 أيام من ليلة الزفاف، وبيوصل اتصال للحاج زكريا من رقم مجهول، وبيقول له الحق بنتك في بيت عريسها. يروح الأب عشان يطمن على بنته، يلاقي قرايب الشيخ محمد قاعدين بشكل مرعب وفي حالة حزن
وكان منظره مريب، وده بيخلي الحاج زكريا يسألهم ايه اللي حصل وفين مروة بنتي، عشان في وسط الصمت اللي بيسود المكان بيخرج صوت من واحدة ست بتقول اطلع يا حاج عند بنتك محمد قتلها. بيجري الأب لحد ما بيوصل لغرفتها، وهنا الصدمة لما بيلاقيها نايمة على سريرها جثة هامدة في حالة تحلل كامل. وساعتها بيتصل بالشرطة وبيقبضوا على الشيخ محمد، وكان من الواضح انها مقتولة من ليلة الزفاف. مروة اتقتلت ازاي وايه اللي حصل؟ الشيخ محمد لما بيتقبض عليه بيعترف قدام وكيل النائب العام، وبيقول انهم اول ما دخلوا الشقة وقعدوا ياكلوا كان في طبق فاكهة وكان عليه سكينة. وساعتها بيلاحظ ان مروة عينها بتروح للأداة الحادة وبترجع تبصله من تاني، وساعتها بيشك انها عايزة تخلص عليه هو ومراته وولاده. وساعتها بياخد السكينة من قدامها وبيرميها بعيد، وبيقول لها بصوت عالي مش هخليكي تأذيني ولا تأذي حد موجود هنا طول ما انا عايش. وساعتها بتقوم مروة بفستان الزفاف وبتتجه ناحية المطبخ بحركة سريعة عشان تجيب أداة حادة عشان تخلص عليهم. وهنا محمد بيمنعها لكنها بتحاول انها تهرب منه، لكنه وقتها بيقدر انه يتمكن منها ويسيطر عليها، وبيرميها على الأرض وبيمسكها من شعرها وبيضرب راسها في الأرض. لكن ده بالنسبة لمحمد ما كانش كفاية وبيعمل الأبشع. محمد بيشد سلك التكييف وبيلفه حوالين رقبة مروة لحد ما بتخرج أنفاسها الأخيرة. المفاجأة إن البحث الجنائي وقت معاين جثمان مروة بيكتشفوا إن في عين من الاتنين متشالة من مكانها. تقرير الصفة التشريحية لمروة أثبت إن الشيخ محمد استخدم موس حلاقة في الجريمة دي بهدف إن مروة تنزف أكبر نسبة من الدم. ولو كل اللي فات ده صدمكوا، اسمعوا اللي جاي ده هيصدمكوا أكتر. الشيخ محمد بينام جنب جثة مروة بعد ما بيخلص عليها لحد ما بيصحى على صوت مراته الأولى كانت جاية على الأوضة في الصالة، لأنها المفروض إنها كانت رايحة تطمن على العرسان. وقتها بيخرج لها محمد وبيقول لها إن مروة كانت عايزة تخلص عليهم كلهم، وقال لها تمسح آثار الجريمة وتنظف المكان، وفعلا بتعمل كده. وبتتقفل الغرفة دي نهائي على مروة وتثابت بالشكل ده لمدة 4 أيام. وبيدخل الشيخ محمد الحمام ياخد دش وبيلبس هدومه وبيدخل يكمل نومه ولا كأن في حاجة حصلت. وبيصحى تاني يوم وبيعيش حياته بشكل طبيعي، وبيفضل الحال ده لمدة 4 أيام. وفي اليوم الرابع الشيخ محمد بياخد مراته وبيروحوا زيارة لقرايبه، بيقرر انه يحكي لهم عن اللي عمله في مروة. ساعتها بيروحوا معاه وبيتصلوا بالحاج زكريا والد مروة عشان يجي، وبيقعدوا تحت البيت في انتظاره لحد ما يجي. ووقت وصوله بيتصدم من اللي حصل لبنته مروة ويبلغ الشرطة وبيتقبض على الشيخ محمد. وساعتها جهات التحقيق كانت في حيرة نظرا لخطورة الجريمة. صدمة الحاج زكريا كانت كبيرة، لكن الصدمة الأكبر كانت لما كشفت تحريات المباحث عن الدافع الحقيقي وعلى ارتكاب الجريمة. اكتشفوا إن محمد كان بيعتقد إن في كنز أثري مدفون تحت بيت الحاج زكريا، وكان فاكر إنه بتقديمه لقربان بشري زي مروة هيخلي الجن يكشفوله عن مكان الكنز. على حسب معتقداته إن قتله لمروة كان جزء من الطقوس السحرية لاستخراج الآثار. وبينزل الشيخ محمد آخر جلساته في محكمة جنايات أسيوط وبيتحكم عليه بتحويل أوراقه لفضيلة المفتي. وما تنسوش تستنوا الحلقة الجاية واشوفكم على خير.